السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا المصطفى. اليوم البنات واش راح نديرو؟ راح نديرو بسبوسه. بسبوسه مقاديرها في كل بيت. علاش نقولوا مقاديرها في كل بيت؟ البيض في كل بيت، السميد في كل بيت، السكر في كل بيت، والخميره في كل بيت. نبداو على بركة الله. نديرو 4 بيضات، 4 بيض هما الباله. هكذا 4 بيضات. واش راح نزيدو البنات؟ راح نزيدو نص كاس سكر، وراح نزيدو نص كاس زيت، نص كاس زيت كما هكذا، نص كاس زيت. واش راح نزيدو تاني؟ نزيدو نصف كاس حليب. ديروا كل المقادير على بعضها هكذا باش تجينا خفيفة وتجي معسله ما شاء الله. البسبوسه تاعنا اليوم نصف كاس زهر، كل شيء نديروه على بعضها ونحركو كيما هكذا مليح هكذا. مقادير بسيطة طول. واش راح نزيدو البنات؟ نزيدو السميد كيما هكا، نزيدو غير بشوية سميد، ونزيدو 2 خميرات الحلويات، 2 خميرات الحلويات. والسميد نزيدو غير بشوي، لخاطرش كاين سميد يشرب وكاين سميد ما يشربش، باش ما تجيناش ناشفة. هكذا هكذا نخلطو مليح باش يتحل السميد نتاعنا بهذه الطريقة. غنزيدو غير شوية، مازال شوية جارية، نزيدو غير بشوية كيما هكذا، راح تجي خفيفة ما شاء الله. هذه الطريقة هكا راهي مليحة البنات، شوفوا كيفاش هكذا راهي مليحة. واش راح نجيبو السنيوه تاعنا اللي راح نديرو فيها البسبوسه، دهنتها بالزيت البنات، ونفرغو البسبوسه العجينة تاعنا عفوا هكذا بهذه الطريقة. هذه نحلوها كيما هكذا غير بشوي بشوية معاها. شوفوا كيفاش هاي تحلت على السنيوه كلها. واش راح نزيدو؟ راح نديرو لها الكاوكاو من الفوق هذه الطريقة، هذه الطريقة. المقادير في كل بيت، نجمي توجديها في اي لحظة. هذه الطريقة البنات هكذا، ما طولناش معاها 5 دقائق وهي واجدة. بهذه الطريقة راح ندخلها بهذا الفور البنات، ومن بعد راح نشوفوها بعد ما توجد. شوفوا البنات البسبوسه نتاعنا كيفاش حمراء كيفاش طابت ما شاء الله. دوكا راح نسقيها بالعسيله نتاعنا، نديرو لها العسيله باش تعود حلوة، خاطر ما شفتوا ما كثرنا لهاش السكر، درت غير نص كاس لا زايد، نص كاس سكر لا زايد. علاش؟ باش نزيدو لها العسيله هذه. درت سكر وماء هاي كيما هكذا. دركا راح نقسموها، شو كيفاش شوشه ما شاء الله هكذا، باش نشوفوها كيما هكذا. لازم تريح باش تشرب العسيله نتاعها، لازم تريح تشرب العسيله نتاعها. هذه هي البنات البسبوسه تاعنا، شو كيفاش جات ما شاء الله. زيد نوريلكم نشوف من تحت كيفاش راهي حمرا، تجي ما شاء الله وخفيفة. شوف كيفاش راهي خفيفة، شوف جات ما شاء الله خفيفة وبنينه ومعسله وتشرب العسل نتاعها ما شاء الله. نتمنى تعجبكم البنات الوصفة نتاعي اليوم. مع السلامة.